Bonjour Middleton. Une nouvelle unité, unité 5, projet de vacances. Les projets de vacances هي المشاريع اللي احنا عايزين نعملها في الفاكونس، في الهوليدايز، في الاجازه. بروجي دو فاكونس، بنقول بروجي دو فاكونس كل واحد فينا يكون عنده بروجي هيعمل ايه في الاجازه. لي نون ماسكولين اللي حناخدوهم لي نون هما ان بروجي هو مشروع، دي باجاج الحاجات اللي بناخدها معانا مثلا الحقائب والحاجات اللي بنسافر بيها، لو كان من الهدوء، ان رونديفو هو موعد، لست الشرق، ان حمار، لو تي جي في هي القطار السريع، ان فواياج هو الرحلة أو السفر، لو سود الجنوب، الويست الغرب، ان بيي دولة، ان موين دو ترونسبور وسيلة من وسائل المواصلات، ان بور على ضفاف، لو نور الشمال، لو دلتا هي الدلتا. لي نون فيمينا الكلمات المؤنث هي لي فاكونس، الهوليدايز الأجازة، لا كورنيش هي الكورنيش، اون مواتيي هي النصف، لا كومباني الريف، اون روت الطريق، لوتوروت هو الطريق السيار يعني الطريق اللي بيكون ما بين محافظة ومحافظة اللي بنشوف فيه السيارات بس بنسميه لوتوروت. لا مير البحر، اون ريجيون هي منطقة. لي موين دو ترونسبور وسائل المواصلات عندنا ان بوس هو الباص، ان مترو اون فواتور سيارة، ان باطو هو المركب، ان تران قطار، اون موتو هي موتوسيكل، ان افيون هي الطائرة، وان فيلو هو العجلة. طب لي ليو الأماكن et les objets والأشياء، لو بور دو لا مير هو على ضفاف على شاطئ البحر، اون طونت هي الخيمة، اون طونت، لا كومبان الريف، اون فاليز الشنطة، لو ديزير هو الصحراء، لو زو هو الزو، اون كارت هي الكارتة، ان باراسول هو الباراسول هي الشمسية. بعدين عندنا لو تكست هنعمل نعمل ده كوم دوفوار ان شاء الله في الزوم هنحلو مع بعض. هنروح لا غرامير. لو فيتور سامبل المستقبل البسيط، المستقبل البسيط عندنا هو لو فيرب انفينيتيف، بنسيب الفيرب زي ما هو في الانفينيتيف بلوس لي تيرمينيزون دو فيرب افوار. النهائيات هما لو فيرب بروميير جروب عندنا او ار، الفيرب زي ما هو بس بنزود اي تاع الفيرب افوار، tu as, il والال a, nous ons, vous ez, والإل avec s والإل avec s ont. Donc le verbe ينصبه في الانفينيتيف في المصدر زائد لي terminaisons du verbe avoir. دول بالنسبة للبروميير جروب. نفس الشيء بالنسبة للدوزيام جروب آخره er. لو فيرب في الانفينيتيف زي ما هو بلوس لي terminaisons du verbe avoir، نهائيات الفيرب avoir هي ai, as, a, nous ons, vous ez, il والإل pluriel c'est ont. في لي فيرب لي irréguliers الأفعال المجموعة الثالثة أو irrégulier غير منتظمة، عندنا لي فيرب finir ينتهي، ده بنقول جو فينيغي أهو. ده لي فيرب بروميير تروازيام باردون هو لي فيرب مثلا prendre، عشان هو prendre آخره أو بنشيل أو وبنزود النهائيات. je prendrai, tu prendras, prendra, nous prendrons, vous prendrez, ils prendront. بالنسبة للفيرب التانيين عندنا لو فيرب الي بنشيل الفيرب كله بيصبح اي ار. الفيرب عبارة عن اي ار زائد النهائيات اللي عندنا اي اس والحاجات دي. بوفوار يستطيع بيصبح الفيرب اسمه بور زائد لي تيرمينيزون طبعا. فالوار يجب يصبح الفيرب اسمه فودغ زائد النهائيات. لو فيرب فير تودو هيصبح لو فيرب فير زائد النهائيات. افوار يمتلك هيصبح الفيرب اسمه اور زائد النهائيات. فوار سي يشاهد، فير زائد النهائيات. تو بي يسار زائد النهائيات.
venir يأتي، viendre plus نهائية بفرق avoir. عشان أعرف أن أنني في futur simple les mots clés كلمة مفاتيح هنلاقي demain في الجملة يعني بكرة، plus tard فيما بعد، bientôt قريبا، أي كلمة زائد prochain، prochain يعني مستقبلا أو قريبا، ده كله futur simple. طبعا عندنا لي زيكزارسيس هنحل هاد لي زيكزارسيس كلهم لا باج 38 وإن شاء الله بكرة يعني في الزوم هنحل مع بعض لي زيكزارسيس. ميرسي.